عندي بزاف ما درت لكمش هذيك الحلوة اللي تشد سمانه ولا 10 ايام وتقطع لكم كمية كبيرة بلا ما تشروا من برا، تشد لكم القهوة العصر مع الصباح كيما حبيتوا. واليوم درت لكم من اسهل واخف الحلويات اللي نحبها، هي حلوة القهوة au chocolat، سهلة مهله وبنتها كي العادة الهبال تاع الدنيا. الحاجة الاولى اللي نديروها، في récipient درت 250 غرام تاع المارغرين بدرجة حرارة الغرفة مع زوج حبات تاع البيض وكاس تاع السكر الناعم، الكاس تاعي يحمل 250 مليلتر، مغرف صغيرة تاع la vanille، قرصة تاع الملح، 4 مغارف كبار تاع الزيت، ونخلط كلش بال batteur حتى نحصلوا على قوام يكون كريمي ومتجانس. واش نروح نجي ندير عليه؟ نجي ندير عليه كاس الا ربع تاع المايزينا، ونروح نجيب مغرف كبيرة تاع الماء يكون شوية سخون، ندير له مغرف صغيرة معمره ملح تاع قهوة سريعة الذوبان، نضيفهم للخليط هذاك ونخلط كلش. نجي ندير زوج مغارف كبار تاع الكاكاو ونبدا نلم بالفارينه. درت الكاس الاول، زدت معاه paquet تاع خميره الحلوة 10 غرام، وكملت نطم بالفارينه. الفارينه دات لي كامل واحد 3 كيسان ونص هكذاك، تقدروا تروحوا حتى ل4 على حسب نوعية الفارينه. نبدا نشكل في الكرات على شكل حبه تمر، ندير هذاك الشق في الوسط بالظهر تاع الموس للجهة اللي ما تكونش حادة، ونتحصل على هذا الشكل. الحبات ما ديروهمش كبار بزاف باش تخرج لكم كمية كبيرة. دخلتهم يطيبوا على فرن مسخن من قبل على 180 درجه حتى وين يتنفخوا ويتشقوا في الوسط. بهذيك الطريقة يخرجوا بزاف شابين. راح نكلاصيهم كي العادة ب les pistoles تاع pâtissier. انا استخدمت 250 غرام تاع les pistoles noisettes، ضفت لهم رشه تاع les pistoles noirs، ذوبتهم في حمام مائي. شوفوا كش تذوب الشوكولا بكل سهوله، القوام تاعها بزاف هايل. غير دابا درت لها مغرف كبيرة ونص تاع الزيت وكلاصيت بها الحبات بهذه الطريقه، يخرجوا بزاف شابين وبنان، وبصحتكم.